اخيرا اخوت لقيت لكم خدعه تنزل تحت الارض باسهل طريقه. اول حاجة كتحتاج صاحبك، ثاني حاجة كتعطيه الراية، ثالث حاجة هو فاش تبقى 5 ثواني هنا كتخرج من ال rampe بحال هكا. شتي فاش كتخرج بحال هكا هو كينزلك. فين كينزلك؟ غنوريك فين ينزلك. كينزلك في البلاصة اللي كان فيها ال glitch في الاول. مع كتوصل الارض ديال هاد البلاصة اللي غنوريك، ديال هاد البلاصة راه فيها القلب. مع كتوصل الارض هو كيقول لك راه وصلتي للارض، صافي شي حاجة easy. باش تسمعوا راه كتدخل الصوت في الاعدادات. فاش كتدخل الصوت كدير نشاط في خلفية الجهاز، كدير ليها التشغيل باش تسمعوا. صافي شتي راه كيفاش نزلوني، نزلوني العجاب الحماق. وهذه الخطوة الثانية. الخطوة الثانية كتجي لهاد القنيطه، كتبقى تجري في ديك الاتجاه، كطفي connexion تشعلها وترجع للور بالزربه، دير تلجا غير ترجع لل connexion كتبدل صافي كتدخل. ثالث خطوة كتمشي اتجاه الشجرة، ها هي هذه اللي قدامي كتمشي اتجاهها. هذه طريقه جديدة في صافي. فاش كتمشي اتجاه الشجرة كدوز على يدك اليسرى فاش كتخرج من الحيط صافي. هذه راه عادية، هذه معروفة. كدير اوريوم ديالك وكتزيد لقدام صافي وانت دخلت. خلوا معكم واحد like واحد اشتراك باش يوصلكم ديما الجديد. ولا بغيتي تخرج ها هي الطريقة، كتطلع فوق السكيه كتمشى ب analogue وكتضرب بيدك السما صافي وكتخرج easy. يلا peace الخوت.